هي أطيب كاسة ليمونية بالعالم. اليوم بدي ساوي لكم من الليمون أطيب اختراع بارد بالعالم، والكبار والصغار رح يحبوه، وشغلته ولا أبسط من هيك ولا أسهل من هيك. وأهم شيء الشلمونة. شوفوا ما شاء الله المنظر بشهي القلب. بسم الله. أول شيء بدنا نجهز خليط الحليب مع السحلب. على البارد بدنا كاستين من الحليب. بسم الله. هي كاسة وهي كاستين. ولكل كاسة حليب بدي نص معلقة صغيرة من السحلب، والأفضل يكون سادة، بس اللي أنا عم بشتغل فيه بنكهة الفانيلا، ما في أي مشكلة. هلأ بننزلهم وبنعمل لهم تحريكة محترمة. هلأ بناخدهم وبنرفعهم على النار، وما بنوقف تحريك لحتى السحلب ما يكبتل معنا. تقريبا دقيقة واحدة وبيكونوا جاهزين. ما بدي كتر عليه لأنه السحلب بس برد بيتقل القوام تبعه. هلأ بنخليهم لحتى يبردوا. ولهي الوصفة بدنا كيلو من الليمون يلي قشرته صفرة لحتى ما يعذبنا بالدعك ويطلع منه عصير بكمية منيحة. شايفين؟ ولازم الليمونة تكون طرية شوي. والليمون بتقطعوه قطع صغيرة لأنه بدنا ندعكه بإيدنا، ما بدنا نفرمه فرم لحتى ما يعذبنا بالدعك. ولا أبسط ولا أسهل من هيك. شوفوا بهذا الشكل. بس قطعنا الليمون تبعنا مثل ما هو بنفضيه على طاسة. شايفين ما شاء الله منظر الليمون بشهي القلب. لكيلو الليمون بدنا نحط عليهم كاسة واحدة من السكر، وفيكم تزودوا وفيكم تخففوا، وهي الشغلة بترجع لكم، بس كاسة واحدة بيطلع العيار أكثر من ذهب. وبنحط عليهم لتر واحد من المي، وبنضل بندعكم لحتى نطالع كل العصير من الليمون. لتر واحد، ما بدي أكثر من هيك. وبس خلصنا دعك بنقيم القشر من الليمون، وفيكم تخلوا القشر تقريبا ساعة منقوع بالمي، بتاخدوا نكهة مركزة بتشهي القلب. شايفين ما شاء الله المنظر؟ وهلا بدنا نصفي العصير تبعنا بمصفاية ناعمة لحتى ما يضل فيه لا بزر ولا شوائب. شايفين؟ مصفاية ناعمة كتير منيح. هلا بننزل عليهم خليط السحلب والحليب. شوفوا ما شاء الله المنظر بيفتح النفس. ولحتى ناخذ اللون المميز اللي اكثر من ذهب، بدي براس المعلقه شويه كركم، وفيكم تستغنوا عنه بس بيطلع معكم اللون بشهي القلب. شوفوا اخواتي، ما بدنا نكتر، براس المعلقه، وبنعمل لهم تحريكه. هلا شو بدنا نساوي؟ غطيناها وبنحطها بالفريزر. كل ساعه بنطالعها وبنعمل لها تحريكه سريعه بالمعلقه لحتى ما تاخذ بوز ويضل قوامها كريمي ومثل الجاهز. فيكم تعبوها بالزبدية وفيكم تقدموها بالكاسات، يعني الشغلات اللي انتم بدكم اياها. شوفوا ما شاء الله اللون بشهي القلب. يا هيك الليمونية يا اما بلا. هي اطيب كاسة ليمونية بالعالم. واهم شيء الشلمونة. شوفوا ما شاء الله المنظر بشهي القلب. بسم الله. طعمة الليمون المركز مع كمية السكر اللي حطيناها أكثر من ذهب. هلا خلونا ندوقها بالمعلقة. شوفوا اخواتي ما شاء الله القوام بشهي القلب، ولون الليمون وريحته أكثر من ذهب. مشتهيكم بهاللقمة. هي من الوصفات اللي لازم تجربوها، وبس جربتوها اكتبوا لي رأيكم بالتعليقات. كان معكم الشيف علي، وكاسة ليمونية على كيف كيفكم. تحياتي لكم.